اذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نستمروا كذلك، مابقاش بزاف كنظن في هذا لا فيديو ان شاء الله. نساليو تريغونومتري بارتي 2، نساليو بعدا لو كور. اذا نهضروا هذه المره على لا سيرفاس دان تريونغل. اذا سيرفاس دان تريونغل يعني مساحه مثلث. حنا كنعرفوا مساحه المثلث هي شنو؟ المساحه المثلث هي القاعده في الارتفاع مقسم على 2. معروف هذه قاعده في الارتفاع مقسم على 2. ولكن نشوفوا حاجه اخرى. اذا كانت عندي مثلث داير بحال هكا، اذا نيمبورط كوا مثلث ماشي قاعده بالزاويه ولا والو. اذا اش كتبدا كدير؟ عندك المسافه مثلا ا بي، المسافه ا بي باش مابقاش نقول المسافه ا بي نسميها هي بوتي سي. المسافه ا سي نسميها اللهم لك الحمد والشكر ا سي. المسافه بي، المسافه بي سي نسميها المسافه دي ولا المسافه ا. اوكي، بوتي ا بوتي بي بوتي سي هادو المسافات. اوكي، اذا هذه الزاويه ا، هذه الزاويه بي، هذه الزاويه سي. صافي متفقين؟ اذا شنو هي لا سيرفاس؟ هي اس هي لا سيرفاس دان تريونغل اس. المسافه اس شنو كتساوي اس؟ المسافه اس هي 1 على 2. القاعده هذه غنكتبوها. اذا سوا 1 على 2 مضروبه في المسافه سي بي في الثلث ديال الزاويه. 1 على 2 في المسافه سي في المسافه دي مضروبه ضرب عمليه الضرب مضروبه في الثلث ديال الزاويه المحصوره ما بيناتهم. الا خديتي هادو بجوج غتاخد الزاويه ا، الثلث ديال الزاويه ا. ولا كتساوي كذلك نفس الشيء. ناخذ دابا هادي عندك هادي على حسب شنو عندك، على حسب المعطيات المتوفره لديك. سواء تستعمل هذه القاعده سواء نفسها. شنو تمشي دير؟ كتساوي 1 على 2 مضروبه في سي في ا. المسافه سي مضروبه في المسافه ا في الثلث ديال الزاويه. المسافه سي في المسافه ا في الثلث ديال الزاويه بي. او شنو كتساوي كذلك 1 على 2 نديرو هاد المره بي في ا. هاد المسافه بي في ا في الثلث ديال الزاويه سي، على حسب المعطيات المتوفره عندك في ليكزارسيس. اذا هذه قاعده كتاخذ جوج ديال الاضلاع، لا ديستونس ديالهم ضرب في ضرب في الزاويه المحصوره ما بين هذوك جوج الاضلاع في الثلث ديال الزاويه ديال المحصور، في الثلث ديال ديك الزاويه المحصوره. صافي متفقين؟ ما تنساش 1 على 2 في القاعده، كاين 1 على 2 في القاعده. اذا هذه قاعده ا ميموريزي. لا سيرفاس دو تريونغل ا بي سي، مساحه المثلث ا بي سي. الا بغينا نديرو لا ديمونستراسيون فيت في ديمونستراسيون. اذا ديمونستراسيون شنو نمشيو نديرو؟ ناخذ مثلث كيلكونك. اذا ا بي سي. اذا بغيتي مساحه مثلث بانا خلقاتنا. اذا مساحه المثلث شنو تمشي دير؟ تاخذ هذا الارتفاع مثلا، ناخذ هذا الارتفاع. شنو هي مساحه المثلث ا بي سي؟ هي القاعده في الارتفاع مقسم على 2. يعني بي سي مضروبه في ا اش مقسومه على 2. يعني ا اش مضروبه في بي سي مقسومه على 2. القاعده هذه كنعرفوها. صافي. عندما ان ا بي مثلا هي سي، الطول ديال ا بي هو سي، والطول ديال ا سي هو بوتي بي، والطول ديال بي سي هو بوتي ا. كمثال باش ناخذ نفس المعطيات ا بي سي. الاطوال هما هادو اللي عندي هنايا. اذا دابا شنو غادي نمشي ندير؟ نحاول نتخلص من ا اش. شنو هي؟ نزيد نكمل هنا. اس تساوي ا اش، حنا عرفنا ا اش ما كنعرفوش شحال كتساوي، مضروبه في بي سي. شحال هي الطول ديال بي سي؟ هو بوتي تا مضروبه في بوتي تا مقسوم على 2. خاصني دابا هاد ا اش نستغل مثلا، نستغل اي حاجه. نستغل مثلا هاد المثلث. المثلث قائم بزاويه فاش اش. ممكن نستغل السينوس السينوس ديال الزاويه بي. شحال هو السينوس ديال هاد الزاويه؟ السينوس هو المقابل ا اش على الوتر اللي هو بي سي. اذا شحال هي ا اش؟ كتساوي بي سي مضروبه في السينوس. اذا بي سي مضروبه في السينوس ديال الزاويه بي. شحال هي بي سي؟ بي سي لا ماشي بي سي، انا السينوس ديال بي هو المقابل ا اش مقسومه على الوتر هو ا بي. اذا ا اش كتساوي ا بي
AB في السينوس ديال بي. شحال هي AB؟ AB هي بوتي سي. إذا بوتي سي مضروبة في السينوس ديال الزاوية بي. يلا نمشيو نعوضو في اس. اس هي ا اش. شحال هي ا اش؟ هي سي مضروبة في السينوس ديال الزاوية بي. هادي ا اش عوضت بالقيمة ديالها مضروبة في ا مقسوم على 2. كتبوها بطريقة أحسن، هي 1/2 كاينة 1/2 مضروبة في سي مضروبة في ا ضرب تبادلي مضروبة في السينوس ديال بي. إذن هي هادي 1/2 سي ا السينوس ديال بي. كان ممكن نستغل هاد المثلث، باش نحسب ا اش. نبقى دائما هادي او مثلا نبقى ندير او نستغل هاد المثلث السينوس ديال الزاوية سي. شحال هي السينوس ديال الزاوية سي؟ الزاوية سي هاد هو هذا مثلث قائم الزاوية، المثلث الأصفر هو المقابل ا اش مقسوم على الوتر ديالو اللي هو ا سي. إذا شحال هي ا اش؟ هي ا سي في السينوس ديال سي. شكون هي ا سي؟ ا سي شحال هو الطول ديالها؟ هو بي. إذا بي السينوس ديال سي. نمشي نعوض هنا. إذا اس تساوي ا اش هي هادي بي السينوس ديال سي مضروبة في ا مقسوم على 2. نكتبها بطريقة أحسن. إذا هي 1/2 بي ا السينوس ديال سي. إذا 1/2 بي ا السينوس ديال سي. نفس الشيء نبينو 1/2 سي بي. تاخذ ارتفاع آخر، تاخذ هذا الارتفاع مثلا، تاخذ هذا الارتفاع. كاين مثلث عنده 3 ديال الارتفاعات، سواء أنا خدمت بالارتفاع ا اش، كان ممكن ندير الارتفاع هذا الارتفاع. شنو هي المساحة اس؟ هي بي اش، نسمي اش هو هذا اش بريم، بي اش بريم مضروبة في ا سي في القاعدة مقسوم على 2. ونمشي نحسب بي اش بريم بهذا المثلث القائم الزاوية التحتاني ولا الفوقاني نفس القاعدة. المهم لاستوس هي هادي، لا ديمونستراسيون. مزيان تعرف لا ديمونستراسيون، مزيان دير لا ديمونستراسيون، راه بلا ديمونستراسيون فين كتولي بلو فور في لي ماتيماتيك. إذا لا ديمونستراسيون هي هادي. إذا القاعدة هي هادي بروبريتي دي سو بروبريتي. فوالا قاعدة ا ميموريزي. اوكي ا ميموريزي. كيفاش تلقى لا سيرفاس تري امبورطون. كيفاش تكون عندك اي مثلث، هاد القاعده هادي ما تحتاجش فيها لا ارتفاع، ما تحتاج فيها حتى شي حاجه. المسافه مضروبه في المسافه في السينوس ديال الزاويه محصوره مضروبه في 1/2 ما ننساهاش صافي. اذا القاعده تري امبورطون هاد القاعده. اذا نمسحوها. لان بروبريتي واحده اخرى حتى هي تري امبورطون. بروبريتي هذه كتسمى لوا دو سينوس، قانون السينوس dans un triangle. Très important كنقول لكم هذه كنأكد عليها. لوا دو سينوس dans un triangle يعني قانون ديال السينوس في واحد المثلث. السينوس عنده واحد القانون. إذا نستغلوا فيها داك الشيء ديال زاويتان محيطيتان، زاويتان وحده محيطيه وحده مركزيه. المهم هادشي كله اللي درناه في هاد لي بارتي داكشي ليي. اوكي لوا دو سينوس دون ان تريونغل. اذا اش كتقول لي هنا؟ كيقول لي بان الا كان عندك واحد المثلث محاط بدائره. يلا نديروها. ها دائره ها او مثلا، ناخذ ا كمثال هنا، بي ناخذ مثلا سي. اوكي ناخذ مثلا السي عندي هو هذا. فوالا اذا هذا مثلث. كي داير هذا المثلث؟ الا هضرنا بالمثلث هو الاولاني غادي نقولوا ان تريونغل انسكري. شوف هنا كيفاش كنديروا ان تريونغل انسكري دون لو سيركل سي. باش بديت هنا؟ بديت بلو تريونغل، ان تريونغل ا بي سي، ان تريونغل inscrit dans le cercle
دون لو سيركل سي. باش بديت هنا مثلث محاط بالدائره سي، ولا هضرت بالسي الكلمات بالفرنسيه تعلمت تاخذ المصطلحات كاملين، ولا بديت بالسي غنقول بان سي سيركونسكري تحيط سي تحيط circonscrit au triangle ABC. هذه او. هادو المصطلحات دابا راني كنعطيكم المصطلحات، هادو غير المصطلحات وصافي باش تعلموا تاخذوا المصطلحات كاملين، باش في ليكزارسيس كتكون كتفهم ليكزارسيس. دابا المشكل هو ان التلميذ كيشوف ليكزارسيس كيكونوا كاتبين المصطلحات هو فاهم، ولكن ما فاهم العربيه مثلا الفرنسيه ما فهمش. فهمتيني؟ خذ المصطلحات كاملين. سواء كنقولوا المثلث مالو مثلث محاط بالدائره بالفرنسيه تريونغل انسكري دون مرسوم قلب الدائره، يعني المثلث محاط بالدائره لو تريونغل انسكري دون لو سيركل. ياك هذه القاعده. ولا كنقولوا الدائره هي التي تحيط بالمثلث، يعني بديت بالدائره كنقولوا الدائره تحيط هي circonscrit دائرة سي circonscrit au triangle او ماشي دون circonscrit au triangle ABC au triangle ABC. إذا هادو المصطلحات كيفاش تعلم تقول الجمل بهذا وتاخذ دي نوسيون بالفرنسية. فوالا. إذا دابا شنو عندي ABC مثلث محاط بالدائرة سي. ABC c'est un triangle inscrit dans le cercle C. شنو القاعده اللي عندي؟ القاعده اللي غادي نكتبها هنا ونديروا لا ديمونستراسيون ديالها هي تري امبورطون. هنا عندي السينوس ديال ا بحيث هذه الدائره شحال هو الشعاع ديالها؟ الشعاع ديالها كيساوي هو ار. هاد السي عندها او كمركز مثلا، او ما عندي غرض بالمركز، انا المركز ما عندي به غرض، عندي الشعاع هو المهم صافي. عندي الشعاع هو شنو القاعده اللي عندي السينوس ديال الزاويه ا. السينوس ديال الزاويه ا إلا قسمتي على الضلع المقابل ها هي ا، شنو الضلع المقابل ديالو؟ هو بي سي. الطول ديالو مثلا هو بوتي ا، و ا بي الطول ديالو مثلا هي بوتي سي، ا سي الطول ديالو هو بوتي بي صافي. سينوس ا إلا قسمتي على الطول ديال ا، الطول ديال بي سي اللي هو بوتي ا، شنو كتساوي؟ بي دابا السينوس ديال بي على الطول ديال الضلع المقابل اللي هو بوتي بي، شنو كتساوي؟ السينوس ديال سي مقسومه السينوس ديال الزاويه مقسومه على الطول ديال الضلع المقابل اللي هو بوتي سي، اللي كتساوي هادشي كله اش كيساوي؟ كيساوي 1 مقسوم على 2 مضروبه في الشعاع، 2 مضروبه في الشعاع ديال الدائره. هادشي علاش قلت لكم عندي الغرض ديال بالشعاع ديال الدائره. اذا هذه قاعده عندنا خاصنا نعقلوا عليها و تري امبورطون. اش كنلاحظوا؟ هناك تناسب، كاينه واحد البروبورسيوناليتي، واحد التناسبيه ما بين شكون؟ ما بين السينوس ديال واحد الزاويه، ما بين لي سينوس ديال الزوايا الثلاث مع من؟ مع القياسات ديال الاضلاع، مع الطول ديال الاضلاع. هادو هما الزوايا سينوس متقايسين مع الاطوال مع ا و بي و سي، الاطوال ديال الاضلاع. اش كنقولوا بالعربيه الفصحى؟ هناك تناسبيه ما بين ماذا؟ ما بين اطوال اضلاع مثلث، يعني الطول ديال اضلاع المثلث وشكون؟ ولي سينوس ديال الزوايا المثلث. هذا كيتسمى لوا دو سينوس دون ان تريونغل صافي في مثلث. تري امبورطون عندكم ما تنتبهوش. وشنو هو معامل التناسب هنا؟ هو 1/2 مضروبه في الشعاع ديال الدائره المحيطه بذلك المثلث، الدائره التي تحيط بذلك المثلث. لو سيركل سيركونسكري لو تريونغل ABC. تما تكونوا فاهمين اش كنقول. يعني انا كنعاود لكم بحال شي استوار، هذه بحال شي استوار تناسبيه ما بين لي سينوس ديال الزوايا المثلث مع الاطوال ديال الاضلاع. شنو هي القاعده ديال التناسبيه؟ هي السينوس ديال السينوس على الضلع، السينوس على الطول ديال الضلع المقابل، السينوس ديال الزاويه على الطول ديال الضلع المقابل لتلك الزاويه، السينوس ديال الزاويه على طول الضلع المقابل لتلك الزاويه. شنو كتساوي؟ شنو هو معامل التناسب؟ هو 1 مقسوم على 2 ار. شنو هي ار؟ هي الشعاع ديال الدائره المحيطه بذلك المثلث. فوالا هذه البروبريتي اللي عندي. نديرو لا ديمونستراسيون.
دائما لا ديمونستراسيون كتعاوني. اوكي، لا ديمونستراسيون دائما كتعاوني. اوكي، اذا شنو نقدروا نديرو؟ نحاول لا ديمونستراسيون نفكروا شي شويه، ضروري نفكروا، واخا كنضيع الوقت واش ندير بوز، ما كنبغيش ندير بوز ونبقى نفكر على راحتي، كنبغي نفكر معاكم تعاونوني في التفكير. صافي كيفاش نديروا لا ديمونستراسيون. اوكي، نخلي الرسم هنا، هذا مرسوم هكا، ونجي ندير ان اوتر ديسان حتى دي بروبريتي ونديروا لا ديمونستراسيون هنا. ناخذ الدائره وي نفس الرسم غادي ندير او A, B, oui, S. Voilà. هذه الدائرة C، هذه ديمونستراسيون. الدائرة C اللي عندها O، عندها الشعاع R. فوالا، هما لي دوني كاملين. غادي نحاول نخدم بهذوك لي بروبريتي اللي شفنا اللي فاتوا. نحاول ناخذ هذا الضلع، نستغل الضلع. نستغل هذا الديامتر، هذا القطر الذي يمر من او. هنا الهندسه كتبغي شويه ديال الذكاء، شويه ديال الملاحظه، هادشي اللي خاص. خاصك دير الملاحظات بصح. وناخذوا هذا الضلع نستغلو. كي داير هذا المثلث هذا. هذا المثلث هذا كيفاش داير؟ هذا مثلث قائم الزاويه. علاش مثلث قائم الزاويه؟ درنا الا كان عندي كي داير، نسمي هذه النقطه ان. كي داير المثلث A B N، علما ان AN هو ديامتر ديال الدائره. قلنا بان هذا المثلث كيفاش خاصو يكون داير؟ خاصو يكون قائم الزاويه. شفناه بروبريتي ودرنا لا ديمونستراسيون ديالها في البارتي اللي فاتت كنظن، ولا البارتي اللي قبل منها. اوكي، اذا هذا المثلث قائم الزاويه. ممكن نستغل هذه الزاويه. شحال هو السينوس ديالها؟ مثلث قائم الزاويه كنعرفو، هذا مثلث قائم الزاويه. صافي، بلا ما ندير لا ديمونستراسيون ديالو. AB1 est un triangle rectangle au point B. Alors, شحال هو السينوس ديال الزاويه BNA؟ شحال هو الزاويه BNA؟ هو المقابل على الوتر، كنعرفوه المقابل هو السينوس ديال هاد الزاويه هادي، الزاويه هو المقابل اللي هو AB على الوتر هو هذا الوتر اللي هو AN. هادي قاعده. صافي، دابا نهضروا على هاد الزاويه هادي كي دايره مع هاد الزاويه هادي. ماشي زاويتان محيطيتان تحصران نفس القوس BMA BCA يحصران نفس القوس اللي هو A. إذا فهما كيفاش دايرين هاد الزاويتان؟ ماشي متقايستان، كان زاويتان متقايستان. On a BMA et BCA. Deux angles جوج ديال الزوايا inscrits محيطية، يعني inscrits dans le cercle C, interceptant يعني يحصران interceptant le même ولا la même corde. شكون هو la même corde؟ شكون هو لا كورد هنا؟ هو AB، هو القوس AB. Alors quoi؟ دو كيفاش دايرين هاد جوج الزوايا BNA كيفاش دايره مع الزاويه BCA؟ متقايسين، زاويتان يحصران نفس القوس، فهما ماذا؟ شفنا سوا يكونوا سوبليمونتير سوا يكونوا ايغو. هاد الزوايا في هاد الحاله عندنا ايغو، جوج متقايسين. اذا BNA
بي ام ا مع بي سي ا زاويتان، بي ام ا مع بي سي ا زاويتان محيطيتان تحصران نفس القوس. اذا السينوس ديال هاد الزاويه هو السينوس ديال هاد الزاويه، حيت هما متقايستان وبالتالي عندهم نفس السينوس. الوغ السينوس ديال بي ام ا راه كيساوي السينوس ديال بي سي ا. الوغ علاش قلت السينوس؟ حتى انا ديجا حسبت السينوس ديال وحده فيهم. الوغ السينوس ديال بي ام ا بدلت رشاد كيساوي السينوس ديال بي سي ا. دو اذا السينوس ديال بي ام ا راه كيساوي السينوس ديال بي سي ا بحيث علاش؟ حيت هما زاويتان متقايستان. وشحال هو السينوس ديال بي ام ا؟ انا ما عندي غرض بهاد الزاويه دي بي ام ا، ما عندي غرض بها، انا عندي الغرض باش عندي بهاد الزاويه دي اللي هي زاويه في المثلث اللي هو كونسيرني، الزاويه في المثلث اللي حنا متابعين به. اذا عندي السينوس ديال بي ام ا شحال كتساوي؟ ا بي على ا ام، وعندي السينوس ديال بي ام ا راه هي السينوس ديال بي سي ا. اذا السينوس ديال بي سي ا راه هي ا بي على ا ام. اذا السينوس ديال بي سي ا شنو كتقيس؟ راه هي ا بي على ا ان. اذا حنا بعدا بقينا سيتادير واحد، سيتادير شنو هي بي سي ا؟ نسميها غير سي كيف ما حنا سميناها هنا، سميناها غير سي، هي الزاويه سي. اذا السينوس ديال سي شنو كيقيس؟ ا بي. شحال هو ا بي؟ ا بي هو المسافه سي، ا سي هو المسافه بي، و بي سي هو المسافه ا. هادشي اللي عندي المسافه. اذا ا بي السينوس ديال سي نسميها غير الزاويه سي، السينوس ديال بي سي ا هي سي باش نديرو ابريفياسيون بحال اللي دايرين في السينوس ديال سي اللي كتساوي ا بي. شحال هي المسافه ا بي؟ هي المسافه سي مقسومه على ا ان. حد الان وصلت هنا، حد الان وصلت هنايا. شحال هي ا ان؟ ماشي هي القطر، ماشي هي جوج مرات ار، ماشي هي جوج مرات ار، جوج مرات ديال الشعاع. وي اذا ممكن ندير هنا واش كيبان بعدا في هذا؟ واش كيبان؟ وي كيبان. اور ا ان المسافه ا ان شحال كتساوي؟ كتساوي جوج مرات ار. دو السينوس ديال سي شنو كتساوي؟ المسافه سي مقسوم على ا ان هي شحال؟ 2 زائد. شنو ممكن نستنتج من تما؟ غنكمل هنا، غنكمل هنا، غنكمل في هاد البلاصه هادي. يعني شحال هي السينوس سي الا قسمتها على السي؟ بحال عندك السينوس سي مقسوم على واحد، هادي السينوس دو سي مقسوم على واحد كتساوي السي. انا نعاود نكتبها هنا. اذا بحال عندي السينوس ديال السي مقسوم على واحد شحال كتساوي؟ سي على 2 ار. الوغ كوا؟ الوغ دير السينوس سي مقسوم على السي عادي. إذا السينوس دو سي مقسوم على السي، الوغ السينوس دو سي مقسوم على المسافة سي كتساوي 1 على 2 ار. السينوس سي البسط مقسوم على البسط كيساوي هذا المقام مقسوم على هذا المقام 1 على 2 ار. إذا واش بينا أن السينوس دو سي مقسوم على السي كتساوي 1 على 2 ار؟ وي راه حنا بينا جزء، بينا واحد الجزء. De la même façon, صافي de la même façon شنو غادي نمشيو نبينو؟ السينوس ديال بي مقسوم على بي كتساوي 1 على 2 ار. Et de la même façon on va montrer que sinus de A sur A كتساوي 1 على 2 ار، وبالتالي كلهم كيساوي 1 على 2 ار بنفس الطريقة. غنستغل المرة هاد المستقيم هذا، وعاوتاني نستغل هاد المستقيم. اوكي انا عطيتكم الميثود، هادي هي لا ميثود باش ندير لا ديمونستراسيون. كان ممكن ما نعطيكش لا ميثود، كان ممكن ما نقولكش لا ميثود، لا ديمونستراسيون ما نقولكش علاش، بلاش نعطيك غير لوا دو سينوس. صافي الناس اللي غادي تسافر لي لي ريزومي، حيت كاينين الناس اللي كيسافروا لي ريزومي ديال هادشي، تكمل لا ديمونستراسيون. صافي تكمل لا ديمونستراسيون. انا بينت جزء، بينت ان السينوس دو سي سور سي كتساوي السينوس ديال الزاويه سي سور سي، سي اللي هو الطول ديال ا بي شحال كيساوي 1 على 2 ار. دو لا ميم فاسون غنستغل كيما قلت لكم هاد المره ما نستغلش هاد ا ام، غنرسم واحد اخر كيدوز من الاول كيدوز من هاد الرقص بي هاك
طاق نسمي هذيك ان، وعاوتاني نستغل الراس الاخر سي باش نبين لي 3 زيغاليتي، نبين عاوتاني سينوس ديال ا سور ا كتساوي 1 سور 2 ا، وعاوتاني نبين سينوس ديال بي سور بي كتساوي 1 سور 2 ا. اذا انا نبين 3 زيغاليتي، الاولى الثانيه الثالثه، وبالتالي عندي هاد ليغاليتي كامله ديال هاد شحال من ايغاليتي. انا راه ماشي ايغاليتي وحده، شي حاجه كتساوي شي حاجه، شحال كتساوي شي حاجه، يعني بزاف ديال لي زيغاليتي. اوكي، اذا انا عطيتكم لا ميثود، الناس اللي غادي تستافدوا لي ريزومي تكمل لا ديمونستراسيون صافي باش ما نضيعوش الوقت اكثر. الفكره هي هذه، شنو استغلينا زاويتان محيطيتان تحصلان نفس القوس، مثلث اللي عنده احد الاضلع هو الديامتر الوغ كيكون قائم الزاويه، كنستغل لي بروبريتي اللي فاتوا. تخيل صافي متفقين؟ فوالا، اذا هذه لا ديمونستراسيون. اذا اون دو بروندر دي نوت صافي، اون دو بروندر دي نوت. نمسح انا شي شويه الناس كيف ما كنقول لكم تكمل لا ديمونستراسيون، الناس اللي غادي تصيفط لي ريزومي نمسحوا هنا شي شويه. الحاجه الوحيده اللي نقدر نقول لكم، الا كانت عندك مثلث، الا كان عندك مثلث وبغيتي تعرف هذيك الزاويه المحيطه، هذيك الدائره المحيطيه، هذيك الدائره التي تحيط بها، بغيتي تعرف الشعاع ديالها شحال كيساوي، شنو خاصك تمشي دير؟ الشعاع ديالها بعدا كيفاش كنلقى الا عندك مثلث؟ ها هو عندك مثلث، هذا هو مثلث ا بي سي. كيفاش كتلقى الدائره المركز؟ كيفاش كتلقى المركز ديال الدائره المحيطه بالمثلث؟ هادي خاصك تسول راسك هكا، تقول كيفاش كنلقى ديك الدائره المحيطه. اوكي، كيفاش كنديرو؟ المركز ديال الدائره المحيطه، لو سونتر دو سيركل سيركونسكري لو تريونغل ا بي سي التي تحيط المثلث ا بي سي. شنو هو لو سونتر؟ هو لو بوين دانترسيكسيون ديال اش؟ ديال لي ميدياتريس. لي ميدياتريس شنو هي ميدياتريس؟ هي المتوسطات. ما معنى متوسطات؟ يعني ا بي سي شنو هو المتوسط ديالو؟ هو اللي كيدوز من المنتصف وعمودي عليه. عاوتاني الميدياتريس ديال ا بي كيدوز من المنتصف ديالو وعمودي عليه. نقطة التلاقي هي اللي غادي نحط فيها البيكار وغادي ندوز دائرة محيطة بالمثلث ا بي سي. انتبهوا لهاد الامر هذا، بزاف اللي كيتلف في هاد القضيه، تيبقى يقول لك مثلث كيفاش غادي نلقى الدائره المحيطه، كيفاش خاصني انايا السونتر باش نحط البركه وندوز الدائره. شنو كتمشي كدير؟ نقطه المركز ديال تلك الدائره هو ماذا؟ هو نقطه التلاقي ديال لي ميدياتريس ديال الاضلاع ا بي و ا سي و بي سي. غير جوج صوم غير جوج، حيت الثالث هو اوبليغاتوار ما تدوز منه، اوبليغاتوار، وتحط الشوكه هنا وتدوز. اذا هادي راه زيدها في عقلك. الناس اللي تلفى لهم هاد لا ميثود كيفاش تلقى الدائره المحيطه. اوكي، الدائره المحيطه لو سونتر ديال الدائره المحيطه بالمثلث هو نقطه التلاقي ديال لي ميدياتريس. ديرني بروبريتي باش نساليو لو كور ديالنا، ديرني بروبريتي. وي، اذا شنو هي القاعده؟ شنو كتقول؟ إذا كانت عندي واحد المثلث، هذا المرة إذا كان عندي مثلث نيمبورت كوا، مثلث ا بي سي. اوكي، عندي مثلث ا بي سي، عندي الطول ديال ا بي هو بوتي مثلا بوتي سي، الطول ديال ا سي هو بوتي بي، الطول ديال بي سي هو بوتي ا. اوكي، دابا بغيت الدائرة المحاطة بالمثلث، كيفاش غادي نلقاوها؟ واخا كنكثر عليكم ولكن خذ ورقه وستيلو باش تاخذ لي زانفورماسيون تقيدهم وتعقل عليهم وتحفظهم بحال اللي حافظهم انا. الدائره المحاطه بالمثلث كيفاش كنلقاوها؟ كيفاش نلقاو لو سونتر ديالها؟ لو سونتر ديال الدائره المحاطه غتكون دائره لداخل ديال المثلث. دابا شنو غادي نقولوا؟ لو سيركل انسكري دون لو تريونغل. صافي، نقولوا لو سيركل، نقولوا مثلا سي et le cercle inscrit dans le triangle ABC. ou طريقة أخرى، دابا السيركل الدائرة هي اللي غادي تكون داخل ديال المثلث. إذا سي et le cercle المحاطة inscrit، المحاطة
دون لو تريونغل ا بي سي، هي المحاطه بالمثلث ا بي سي. ولا غادي نقولوا لو تريونغل، لو تريونغل شنو كيدير لو تريونغل؟ يحيط، هو الذي يحيط. سيركونسكري ديما نفس المصطلحات الفرنسيه. سيركونسكري لا سيركل، لو سيركل سي. اوكي، لو تريونغل هو المثلث سيركونسكري او سيركل، هو اللي المثلث هو الذي يحيط بالدائره. صافي، عقلوا على هذه المصطلحات بالفرنسيه. صافي. انسكري، شنو هي انسكري دون؟ انسكري دون لو سيركل، انسكري دون شنو هو؟ المحاط، المحاط الدائره المحاطه، المحاط ولا المحاطه على حسب شنو لو سوجي كيفاش داير، واش مؤنث ولا مذكر. مذكر. المحاط هنا لو سيركل، المحاط، الدائره المحاط بالمثلث ا بي سي. سيركونسكري لو تريونغل سيركونسكري تحيط، سيركونسكري هي تحيط، تحيط. فرق ما بين محاط وتحيط، هي التي تحيط ماشي هي التي تحاط. صافي، تحيط انا الدائره سي. دابا كنأكد لكم على المصطلحات، حيت الاغلبيه كيتلف هذه المصطلحات، متاكد منها. شي التلاميذ 90% ديال التلاميذ كيتلفوا ما بين سيركونسكري و انسكري دون. اول حاجه ديرها خذ واحد القسمين د المكانه وميموريزي هاد لي دو نوسيون ديال انسكري دون اي سيركونسكري او. صافي. دابا كيفاش غادي نلقاو هذيك الدائره؟ كيفاش غنلقاو كيفاش غنلقاو الدائره المحاطه بالمثلث؟ كيفاش غنلقاوها؟ الا كانت المحيطه كنديروا التلاقي ديال لي ميدياتريس، نقطه التلاقي ديال المتوسطات. المحاطه اللي غادي تكون داخل هي التلاقي ديال لي بيسيكتريس، المنصفات. كتبوها جمله. لو سيركل مثلا، لو سونتر، le centre du cercle, le centre du cercle, le cercle melon inscrit dans le triangle ABC. C'est quoi? Je note le centre et le point d'intersection. Et le point d'intersection des bisectrices. Bisectrices du triangle ABC. شنو هي bisectrice؟ هما منصفات الزوايا ديال المثلث. هادي غوماركابل. غومارك. صافي، هذه هي الملاحظة. خاصكم تكونوا عارفين هذه القضيه، شفتوها في العام اللي فات. المنصفات ديال الزاويه، مثلا هذه الزاويه بي، شنو هو المنصف ديالها اللي كيقسمها على جوج تقريبا؟ هاد الزاويه قد هاد الزاويه دي. وهذا المنصف الثاني ديال الزاويه سي، مثلا هاد النقطه، نقطه التلاقي المنصفات ديال الزاويه المثلث هي المركز ديال الدائره المحاطه بالمثلث. غادي تكون دايره بحال هكا تقريبا تكون دايره بحال هكذايا. حيد هاد البي وحيد هاد السي باش ما ديرونجينيش. لان هادي عرفنا هادي راه هي سي وهادي هي بي. اوكي، اذا غادي تكون دايره تقريبا غتكون دايره بحال هكا. خاصني شوكه هنا باش ندوز فيركار ديال دائره محاطه بالمثلث، تكون تقريبا هادي الدائره سي. صافي، عندها واحد الشعاع بطبيعه الحال، عندنا واحد الشعاع ما عندنا بها غير نقدروا نسميوه بوتي ار. هاد الدائره سي هي اللي عندها المركز مثلا او وعندها الشعاع بوتي ار. صافي، متفقين؟ فوالا. اوكي، اذا نهضروا على مساحه المثلث، بروبريتي. دابا عاد نهضروا على البروبريتي. دابا مازال انا في بروبريتي شنو كنت كنشرح لكم شنو معنات انسكري، شنو معنات سيسكونسكري، شنو معنات كيفاش نلقاو الدائره الداخلانيه، التلاقي ديال لي بيسيكتريس. المعلومات خاصكم تكونوا عارفينها، كنت كنضيع فيهم الوقت. دابا شنو هي البروبريتي عندي؟ مساحه المثلث ا بي سي شنو كتساوي؟ مساحه المثلث ا بي سي، مساحه المثلث ا بي سي كيقول لك هي شحال هي 1 على 2، هي 1 على 2 مضروبه في الشعاع
مضروبه في الشعاع ديال الدائره المحاطه. هذاك الشعاع درت ار بوتي ار صغيره. علاش سميت بوتي ار؟ حيت دائره صغيره محاطه، هي اللي محاطه بالدائره، هي اللي محاطه بالمثلث، ومضروبه فاش؟ مضروبه في بي. افيك بي شنو هو بي؟ افيك بي هو البيريمتر، périmètre du triangle ABC. P هو المحيط. هاد P هي شنو هي P؟ P هي المحيط ديال المثلث. محيط المثلث شنو هو محيط المثلث؟ هو مجموع الأضلاع. محيط المثلث ABC هو C زيد عليها A زيد عليها B. هذا هو محيط المثلث. إذا شنو هي مساحتها؟ حنا دابا درنا قاعدة واحدة أخرى كنلقاو فيها مساحة المثلث. مساحة المثلث ABC شنو استغنينا؟ هي 1/2 مضروبة في البيريمتر، مضروبة في المحيط، عاد مضروبة فاش؟ في الشعاع الدائرة المحاطة، الدائرة التي توجد قلبه، الدائرة المحاطة بهذا المثلث. صافي؟ هذه في حالة مثلا قال لك شي تمرين، قال لك حسب لي مساحة المثلث وعطاك المحيط شحال كيساوي، عرف بأنك راه خاصك مازال خاصك الدائرة المحاطة تلقى ليها الشعاع ديالها، وصافي أنت دير هذه في هذه في هذه 1/2 في ار في بي، أنت لقيتي مساحة المثلث. لا ديمونستراسيون توجور كندير لكم انا لا ديمونستراسيون، تنعرف الاهميه ديال لا ديمونستراسيون. اذا الناس اللي غادي تكتب لي ريزومي، تكتب لي ان بون ريزومي فهاد البارتي هادي، راه تري امبورطون. وهنا فين كاين الذكاء بالنسبه للسينوس والكوسينوس والطونجمون، هذاك الشيء حتى هو فيه الذكاء، ولكن هنا الهندسه شويه صعيبه. اذا كيفاش غادي نلقاو البيريمتر هنا؟ كيفاش غادي نلقاو لا سيرفاس؟ كيفاش غنحسبوا لا سيرفاس؟ هنا نحاول ندير ان اوتر مثلا عندي A B C، ندير البيسيكتريس. هنا غادي تكون دايره بحال هكا تقريبا. إذا هذه الدائره، هذا هو الشعاع، هذا هو المركز ديالها او كمثال. اوكي كمثال. هنا عندك تقول لي هذا البيسيكتريس، عندك تقول لي هذا البيسيكتريس راه عمودي على بي سي، راه ما عموديش عليه. هذا البيسيكتريس غير كيقسم الزاويه ا، كيقسمها الى 2 انصاف، كيقسمها على 2 صافي فقط. اما هذا راه ماشي عمودي على هذا تماما، هذا راه ماشي عمودي على هذا. انا كنأكد عليها، هذاك هي بيسيكتريس فقط. انا كنأكد عليها وكنسطر عليها. الاغلبيه غادي يقول لي استاذ هذا راه عمودي، هنا ما عموديش. هذا منصف ديال الزاويه ماشي عمودي. اذا فوالا هادو هما المعطيات. دابا كنحاول نقلب على المثلث ا بي سي المساحه ديالو. شنو غادي نمشي ندير؟ نمشي نقسم هذا المثلث، نقسم هذا المثلث هذا المثلث ا بي سي نقسمو على 3 الاجزاء. ناخذ ا، ناخذ المثلث الاول اوكي، وناخذ المثلث الثاني، وهذاك المثلث نديرو بالصفر مثلا، بلا ما نديرو لا بالصفر لا بوالو. ناخذ هذا المثلث وناخذ هذا المثلث، نحسب المساحه المثلث الاولاني زائد المساحه المثلث الثاني زائد المساحه المثلث الثالث، ونجمعهم هي المساحه الطوطال، هي المساحه الكليه ديال المثلث ا بي سي. يلا نشوفوا هذا المثلث ا بي او، شحال هي المساحه ديالو؟ اس ديال المثلث ا بي او شحال كتقايس؟ يلا نحسبوها. شنو خاصنا نمشيو نديرو؟ خاصنا هذا المستقيم، هذا المستقيم هذا كيفاش داير مع الدائره؟ كيفاش داير الدائره؟ ماشي مماس ليها، مماس. واش مماس ولا ماشي مماس؟ اهو مماس للدائره. النقطه ديال التماس نتخيلوها هي هذه، النقطه ديال التماس هي هذه هي نقطه التماس. النقطه ديال التماس كيفاش كيكون الشعاع ديال الدائره مع المماس؟ كيكون عمودي. هذه قاعده هذه. ها هو الشعاع، الدائره الداخلانيه، ها الشعاع ديالها هو هذا. كيداير هذا الشعاع مع المماس عمودي. عندك يسحب لك شي منصف، هذا المنصف هذا راه ماشي غادي مع الصفر قد لا، المنصف ماشي ضروري يكون غادي معاه صافي.
مون الصفر راه بعيد عليه شي شويه، دايز نقدروا نقولوا دايز بحال هكا. ها مون الصفر ديالي. دابا انا كنهضر على الشعاع، الشعاع الذي يمر من او كيفاش كيكون مع الطونجونت. كيكون هذه قاعده ديرها في بالك، كيكون مماس. ملي كتكون عندك واحد الدائره وهذا او وعندك واحد المماس في هذه النقطه، مماس، عرف بان الشعاع مع المماس كيكونوا عموديان. صافي ديرها في بالك، غتساعدني هنا هذه القضيه هذه. كيكونوا عموديان. الا خديتي مماس هنا، مماس في هذه النقطه مثلا، هذا الشعاع كيداير مع المماس عموديان. صافي متفقين؟ كذلك هذا شنو؟ مماس في هذه النقطه، مثلا في هذه النقطه اللي درتها، هذه هي النقطه في المماس. كي داير هذا الشعاع؟ كي داير؟ عمودي معاه. صافي؟ اوكي. اذا شنو هي المساحه؟ شنو هي المساحه ديال المثلث؟ شنو هي المساحه ديال المثلث ا او بي ولا ا بي او؟ او ولا عندي هذا الصفر هذا اللي درت بحال شي ارتفاع، بحال الارتفاع ديالو، حيت كي داير مع القاعده. هذا هو القاعده ديال المثلث الصغير. كي داير؟ واش عمودي ولا ماشي عمودي؟ اذا نطبق القاعده ديال القاعده في الارتفاع مقسوم على 2، يعني ا بي مضروبه في الارتفاع اللي هو بوتي ار. ارتفاع، شنو هذا الارتفاع؟ هو عباره عن شعاع. المسافه هذه راهي عباره عن شعاع ديال الدائره مقسوم على 2. قاعده في الارتفاع مقسوم على 2. بنفس الطريقه نصاوب هذا المثلث. نفترضوا انه مماس في هذه النقطه، مماس في هذه النقطه. اذا كي داير هذا عمودي. اذا شحال هي اس ديال بي او سي؟ هذا المثلث الصغير هو القاعده في الارتفاع مقسوم على 2، يعني القاعده هي بي سي نضربها في الارتفاع مقسوم على 2. كذلك نفس الشيء الاخر، مثلث اخر، نفترضوا انه مماس هنا. اذا كذلك هنا اس ديال ا او سي هي القاعده في الارتفاع مقسوم على 2. القاعده هي ا سي، ا سي مضروبه في الارتفاع، الارتفاع اللي هو الشعاع مقسوم على 2. اذا نديروا المجموع. المساحه ديال المثلث ا بي سي، المساحه المثلث ا بي سي كامله هي المساحه زائد المساحه زائد المساحه، هي المساحه ديال ا بي او زائد المساحه ديال بي او سي زائد المساحه ديال ا او سي. يعني شحال كتساوي؟ هذه زائد هذه زائد هذه، يعني ا بي ار سور 2 زائد بي سي ار سور 2 زائد ا سي ار سور 2. كاينه ار سور 2، نقدر نعمل ار سور 2. شنو بقات؟ ا بي من هذا زائد بي سي زائد ا سي. شنو هو المجموع ديال هاد الاضلاع؟ ا بي الا زدتي عليه بي سي زائد ا سي هو الوحيد. اذا كتساوي ار سور 2 مضروبه في الوحيد. يعني نكتبها بطريقه اجمل، هي 1 على 2 مضروبه في الشعاع مضروبه في 1 على 2 مضروبه في الشعاع، الشعاع ديال الدائره المحاطه مضروبه في البيريمتر، مضروبه في المحيط. البيريمتر هي المحيط ديال المثلث. اذا كنظن بان كان الدرس مفهوم شي شويه. هنا بهذا لو بوان سالينا الدرس ديال التريغونومتري. وعلى سلامتكم. اوكي، على سلامتكم. درنا لا ديمونستراسيون ا روفير تو سا. نعاودوا هادشي كامل، نعاودوا تري امبورطون هادشي اللي كنديرو. الا فهمتي هادشي مزيان راه العمل ماشي ان شاء الله في التريغونومتري وفي الهندسه ما يكونش عندك مشكل، حتى الهندسه ما يكونش فيها مشكل. اذا بون شونس ا روفير تو سا. او ريفوار.